سلام les DZ. راها ظلمه. l'agence راها ظلمه. واش راه ظلمه؟ راني مع المغني المشهور. مغني كرا صاري لك ولد عمي. يا ولد عمي، انا جيت كاع مخلوع. جيت مخلوع. شاليمو. شاليمو. راه ولد عمي. القدير راه حبيب العباس. عمي القدير راه عندكم يا ولد عمي. عمي ما تبانوش. ما بجاية القدير. خويا حر من البرود من ولد عمي. قليتنا المغني. راني مخلوع فيكم. مريزيستين هذا الحموان. يا ولد عمي. عمي سوا كبرتوا معاه معليش معايا كبرتوا معاه ما يدير لكم والو. اخويا شحال داروا les températures اليوم؟ دروك رانا في الليل. انا هذا وين كنت شوية كنا واحد 30 دروك. لا تكون شوية عاودت شوية 28 29. بصح لا كي خرجت مني بغيت نحسن مي راه تنحسن انا. كانت شفتها انا في جوجل كانت 36 ولا 37 على 8. ودروك راه 9 ساعة من بعد شوية طاحوا sinon الحموان. زعما ماشي عطاك حامي تما رانا كي اضرار. والله رانا كي اضرار في الليل شوية برود. oui لا رانا غادي نترك سيدي الحسن les DZ راه داينا المغني المشهور. خويا انا راني قال لك ناكل شوية تاع la crème قلت له على الحموان. فكرتك قلت انا هذاك مازال مسكين راه في قلبه يبغي البرود ويبغي مسكين يبغي la crème ويبغي la crème ويبغي يبرد كوشيشه وقلبه ثاني. ونيشان. ايوا هذه كاشوش surtout الكاشوش. هذه هي في هذا الطقس الحامي يليق لها غير la crème ما كان لا مش عارف هادو الصمايم لا صمايم حاميين مع عصرة يقولوا لها هذه حاجة قالت لي قبيلة كيما الوحدة والزوج ما تنجمش ما تقعدش لا impossible. ولد عمي صح نقول انا قبيلة غير خفاف خديت صوالحي بو 5 5 وعطيتها غير. لا انت كنت تما انت راك تريسكي. انا risqué. واو هذه المعصره يقولوا لها. في هذاك الحمام. قريبين الدلاع هنايا. ها؟ قريبين الدلاع. نعرف. قلت لك هذه يقول لها المعاصرة، هذه هي اللي طيب كل وقت تشيمبو طيب كيسموه الاخر البعويده. طيبنا حنا ثاني. حنا ثاني حنا ما راناش طايبين. حنا ثاني رانا طايبين. غادي نطيبو. غادي نطيبو مع هذه الكوبانيه تاع تشيمبو تاع العنب وتاع الدلاع. نيشان تاع العنب رانا معاها. رانا معاها ولا طابو وحدهم وحنا خلاونا ياه. غادي نطيبو معاهم ولد عمي. يسالونا والف برد الحالة. راه غير الماء المغني راه غير الماء. والله لا رانا غير الماء يا معاينة. راني محروق. لا رانا مقديين يا معاينة. راني مقلي وراني مشوي. على بالكم رانا غادي سيدي الحسن وتفكرت نسلم على خونا، سلم لي على خويا هدي وتحياتي ليه خويا محمد هدي خويا، ونسلموا على كاع la famille هدي ولا الحاجة بالبزاف الله يحفظها ان شاء الله ويطول في عمرها. la famille هدي ان شاء الله، la famille هدي معروفين ولاد بلاد، ولاد بلاد خويا oui، ولاد بالعباس، ولاد السرة، ولاد بارك الله فيك خويا، ربي يحفظهم ان شاء الله ويحفظ الحاجة ان شاء الله. امين يا ربي، ويحفظ الناس سيدي الحسن، سيدي الحسن و la famille هدي، la famille هدي خويا en général. هذه هي قلت لك فرحت راك فرحان. راني فرحان غادي ناكل la crème. لا راك فرحان كي لا خلينا من la crème. تما كي جيت هنا وبالعباس بلاد. oui فرحت bien sûr جدودي هنايا. تبغي انا مشينا قال الملحنة انا. شفتك انا نبغي جدودي. شفتك كلي كنت motivé كنت كاع ميت قربت بالعباس. حيت الطاكسي بروحها خلع فيك. توك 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 توك. جينا مع الطاكسي راني نقول لك الميكرو كاع ما طلقتاش والله لا باش ما ينعش، باش ما ينعساش الحموان تاع عين الدفله. جبت له الثورة، جبت له تاع بكري، جبت له وتفيلاش الريح. تعرف راني نقول لك point du jour قال مقصرين معاه، راني نقول لك كان واحد راكب من قدام قال له مصطفى غير كم مرة وخلي رياضة. تبعته حدايا قلت له اسمع، قلت له انت ما راكش عاجبني، انا جمعتك حدا الشوفير بات فطنة فطنة هي شتها راقد ذله ركبتها على الشوفير، هذاك الشوفير كيشوفها الركبة نذلت عليه هو ثاني يرقد. وني شاف ذاك الحمام شاليمو. وقعدت نميز له ونبونسي له، قعدت نخمم له، قلت هذا في تاع بن راشد هذه كي نجا نقارو. هيا تما ندير لها انقلاب. اه oui. هيا خويا ولي الرول. هيا ركبها مرة ودير من قدام انا. مجموعة براكده روح نروح ترقد. هيا جمعت حدايا معيا منا نعس مع التالي. قال لي عندك الحق ومنا، وقال لي كنت انا راقد تخاف نرقد الشوفير معايا. هيا خليتك تسمع هذاك خدمة يعرف يهضر الثورة وخدمه الثورة وعندها الميكرو كي قبضه منا. قصبه كي تكون قصبه حره. قلت له غادي الشوفير عينه تزيد تنحل. اه oui هاك ما طلقتهاش والله ما طلقتها. شوف ملي قلعنا من بن راشد وانا نهضر معاه حتى دخلنا بالعباس، جبدنا على كل شيء. جبدنا على village الريح تاع بكري، جبدنا مع كلاستي، جبدنا على la belle époque. ايوا هذاك رقد، هذاك الاخر رقد خلينا مرة ودارها مصطفى حدايا. رقد شتا كاع رقد رقبته. قلت له باغي ترقد ولا المهم راك صاي. Oui قلعتك من الشام، من liste من الاولى première classe. Oui ايوا هذه هي معاك تشوف. هادو هما اللي يبيعوا la crème مغلي. لا كاين واحد اخرى. هاي سيدي الحسن راها معروفة ب la crème و l'usine تاع الحليب. اللهم بارك. وكابومبير سيدي لايشن. اللهم بارك. يما ها يما صو يما صا. سيدي الحسن خويا. نوفيو. هذه هي الشركة تاع الحليب زيان. واه عندهم واحد الكابومبير يا خوتي. واحد le camembert المغني وينباع غير في وهران، ما نلقاش في العباس. الله غير في وهران ينباع، شري غير من Point du Jour. واه تعصيها يا سيدي الحسن. اقلع علينا هذا سيدي الحسن ساعات toujours مصطفى l'image عندكم. يا خويا شو نولي صبت التراب. احنا رانا نورا تشوف كراجات. يا سيدي الحسن يا صدق الرعد اللي ضرب. راك تشوف كاع تراب. سلامتو على سيدي الحسن. شقليل هذا الطريق يجي داخل سيدي الحسن. انا دوارنا village نا. انا نبغي سيدي الحسن من بكري، نحس روحي à l'aise سيدي الحسن. هذه la mairie تاعها. هذه la mairie هنا. واه هذه la mairie اللي منا. هذا مسجد هذا. واه طريق بوسن. صايرة هاي تلف. قلت لكم رانا قريب نقودوه. شنو قلت لكم؟ قلت لكم رانا قريب نقودوه. روح عمر الحي هنا بوفره مليح. ناشط.